السلام عليكم. Welcome on board. This is your captain speaking. بعد أن أخذنا بالحلقة السابقة أنه كيف تفكر شركات واطية الكلفة لتوفير المبالغ من أجل أنه ينزل السعر، ارتأت فلاي بغداد أن تستخدم هذه الفكرة أيضا في تقليل أسعار تذاكرها. لذلك استغنت عن الكثير من الخدمات وخصوصا بالمسافات القصيرة، من ضمنها اللي هي مثلا وجبة الطعام تكون وجبة بسيطة، لم تكن مثل الوجبات التي تقدم على الشركات كاملة الخدمة. من ضمن هذه الأشياء الأخرى التي استخدمتها لتقليل سعر التذكرة هو استخدام الإنترنت في الحجوزات، بحيث لا يوجد للموظفين وللمكاتب وإلى آخره، وإنما استخدام أمثل للتكنولوجيا. زيادة منافذ البيع، استخدام التكنولوجيا مثل ما قلنا الابليكيشن على الموبايل، استخدام الموبايل، كل هذه الأشياء بدأت تقلل من سعر التذكرة على متن فلاي بغداد. وطبعا توجد أشياء أخرى كثيرة، لكن هذه الملموسة إلى المسافر احنا نحاول نشرحها بالحلقات القادمة. خلوكم ويانا.